نقدر اقول لك ان هو السحلب الالماني. السحلب الالماني. هو مش سحلب بس يعني هو عامل نفسه سحلب. وطبعا علشان احنا جايين من عصر الهكسوس فلازم نثبت للناس كلنا ان احنا مصريين. انا مصري يلا. اهلا بيكم يا جماعه في حلقات هستكشف المانيا معاكم. منور يا بيه حبيبي. قاعد البرنس في القريه اللي انا كنت قاعد فيها جنبي على طول. هنرجع العربيه ناخدها وننزل بقى نستكشف بقيه الايه هايدلبرج، وايه اللي ممكن نعمله بقى في الخمس ساعات الباقيين، الاربع ساعات الباقيين ضاعت منهم ساعه خلاص. يا جماعه احنا النهارده في الفايناختن في هايدلبرج، يعني من الاخر في كريسماس ماركت. مش عارف في ناس كتير عارفه الحوار ده ولا لا. انت كنت تعرفه قبل ما تيجي مصر ولا لا؟ لما اجي المانيا سوري، قبل ما تيجي المانيا قصدي ولا لا؟ لا ما كنتش اعرف ان في ماركت مخصوص للكريسماس او الفايناختن. جديد يعني. جديد طبعا بالنسبه لي. في كل حاجه يا جماعه، بيبقى عباره عن زي كشاك كده زي ما انتم شفتوها، وكل حد بيبيع حاجه. يعني في بقى اللي كل واحد بيتاجر في حاجه بتاعته بتبقى ليها علاقه بالكريسماس نفسه. فبيبيع الشوكولاته بتاعه الكريسماس، اللي عامل لبس الكريسماس وبيبيعه، اللي عامل ديكوريشن، اللي بيبيع حاجات مش عارف بقى يعني اكل كريسماس، فيه كوكيز كتيره قوي بتاعه الكريسماس. فهو ده اسمه كريسماس ماركت هنا، مشهور قوي بس بيبقى لذيذ في نفس الوقت لانه مش بيبقى كله عباره عن خمره وحاجات كده، لا ده في حاجات كتيره قوي ليها علاقه بالكريسماس، مش لازم يبقى شرب يعني وسكر وعربده. ايه رايك في الفايناخت سمارت؟ تحفه جميل. حلو صح؟ في حاجات كتير قوي بتتباع يا جماعه هنا في الفايناخت سمارت. فيعني لو جيت لازم تعيش التجربه دي بصراحه، وتروح وتلف وتشوفوا، لان فيها اماكن كتيره قوي قوي مميزه وحلوه. يعني في حاجات كتيره قوي حلوه بصراحه تتباع فيه. يا راجل ده فيه ذهب وفضه اهو. طب بس على فكره من ناحيه الاسعار مش رخيص، عشان بس الناس ما تفتكرش ان احنا ان السوق ده رخيص ولا حاجه، بس هو مش رخيص على فكره. لا الاسعار هنا غاليه قوي طبعا، عشان ده سيزون. الناس اوريدي عشان تيجي تعمل الكلام ده هو كوست عليهم ان هو اصلا يقف في الشتات ويعمل ده، فاوريدي الحاجه بتبقى اسعارها دبل تقريبا عن الطبيعي. فالماركت ده يا جماعه مش هيبقى رخيص، يعني هيبقى فيه برضو الحاجات غاليه شويه فيه بصراحه. هو بس انا الحاجه اللي انا ارشحها للناس كتير قوي ممكن انك تيجي تشربها ويبقى طعمها حلو هتعجبك، حاجه اسمها البونش او بونش. بونش بالظبط اسمها البونش. البونش ده يا معلم كده بيبقى سخن في السقعه في الفايناخت ماركت ده، في وقت الفايناختن اللي هو الكريسماس، بيبقى طعمه حلو قوي. نقدر اقول لك ان هو السحلب الالماني. السحلب الالماني. حاجه طبعا طعمه فعلا. هو مش سحلب بس يعني هو عامل نفسه سحلب. هو بيديك نفس نتيجه السحلب بعد ما بتشربه. يا حبيبي انت هنا في الكريسماس ماركت، يعني كل حاجه ب5 اضعافها. البونش ده بتشربه الطبيعي بيورو، لكن هنا في الكريسماس ماركت النهارده ثمنه 5 يورو. Hi, einmal bitte Bunsch. Kinder. Ja, Kinder. Ohne Alkohol. Ja, ohne Alkohol, genau. Karte, ja. هو ده البونش يا جماعه اللي انا بقول لكم كلكم لازم تيجوا تاخدوه هنا في الفايناخت. حاج كيمو مش عايز يجربه، مش هيجربه. لا انا جربته قبل كده بس واتقفل منه. ما تسالنيش ليه بقى. انا بحب السحلب بتاعنا، السحلب المصري. السحلب الالماني مش قوي. ده لازم تيجي تجربه. البونش هنا في الفايناخت ماركت دوت، اللي هو في الكريسماس ماركت هنا، لازم تيجي تجربه يا باشا. ده طعمه عسليه وما فيهوش كحول ولا اي حاجه، زي الشاي كده. انت عادي كمان. يا
جماعه الدنيا زحمه قوي يا جماعه في الكريسماس بتاع المانيا ده يا جماعه. ايه الزحمه دي يا ابني؟ انا حاسس ان انا نزلت شبرا. مش فاهم انا في ايه، الناس كلها عماله تبص علينا. هو انا حاسس الناس كلها تبص لك على انك جانجستر مثلا. تقريبا انا فاهم. انت عارف ان انت عارف ان انا في الشغل عندي وانا شغال في البحر زمان كان في الزباين كانت بتيجي بتسالني بتقول لي انت شبه مغني راب في فرنسا، انت شبه مغني راب مش عارف فين. والله العظيم دي جي، عارف دي جي خالد. والله ناس قالت لي برضه شبهنا في المانيا ولا ايه؟ انت كده بتضرب حشيش كده اصلا مش بتشرب سجاير. الناس كلها هاي wie heißt du? Michel, wo kommst du denn? Heidelberg. Ursprünglich oder wegen Jobmesse? Wie bitte? Und zwar ursprünglich Ingolstadt und jetzt wohne ich in Heilbronn. Ach so, in Heilbronn? Ja. Cool. Was habt ihr gerade? Wir machen ein Video auf YouTube. Über Heidelberg, ja. Wie viele Abonnenten hast du? Ja. Wie viele Abonnenten? 30.000. Warst du auch immer hier in Heidelberg? Oder? Nee, das erste Mal eigentlich. Das erste Mal, ne? Wie findest du Heidelberg? Schon ganz cool. Cool, ne? Ja. Hast du gesehen auch die alte Brücke oder nicht? Nö. Nein, Nee, weil ich mache halt Ausbildung im medizinischen Bereich. Ach so, Und okay. genau, da ist dann schon ganz cool, dann Körperwelten. Das ist nice. Pretty much nice. Dann genießt du mal. Also bin ich dann auch in YouTube, oder was? Ja, jetzt bist du schon im YouTube. Ja, gewesen. Viel Spaß dabei. Ciao. أول مرة يا جماعة حد ألماني يوقفني. يعني دايما أنا اللي بحاول أوقفهم محدش بيرضى ويسيبوني ويمشوا. أول مرة واحد كده ألماني يطلع معايا في الكاميرا بصراحة. لا بس والله قشطة، تجربة لطيفة. هايدلبرج لذيذة على فكرة. قوي انا حبيتها. عايز أقول لك أنا حبيتها أكتر من فرانكفورت تقريبا. انا حبيتها وبفكر جديا انقل في هايدلبرج. أجواء الفايناختن في هايدلبرج بصراحة لطيفة، والناس عائلية وخفيفة، والالمان هنا الطف من اللي انا كنت متخيله. حقيقي يا جماعه هي دي كانت رحلتنا في هايدلبرج. قضينا وقت جميل في الشتات والله، وطلعت باحلى رجوله في الدنيا يا جدعان. كريم بيدرويش، عايز اقول لك احنا والله العظيم اول مره نتقابل، وعايز اقول لك الفايبس جميله قوي تحس ان احنا اصحاب من زمان. ما تقول لهم طب احنا عرفنا بعض ازاي؟ كنت رايح فرانكفورت صدفه بحته في ويك اند، فلقيته فاتح لايف، رحت مكلمه اسلام انا رايح جاي فرانكفورت، لقيته رد عليا قال لي طب خلاص ابعت لي على البرايفت، بعت له وبتاع بس، واتظبطنا ان احنا نروح حاجه مع بعض وجينا هايدلبرج. لا والمفاجاه اللطيفه انك انت قاعد في مدينه جنب المدينه اللي انا اصلا كنت عايش فيها قبل ما اجي فرانكفورت. بالظبط، دي صدفه بحته. دي الصدفه اللي ظبطت الاداء والله يا عم كيمو. من الحاجات برضو الغريبه اللي ناس كتير قوي ممكن تستغرب لها لو جت المانيا، هو ان احنا لو عايز تخش الحمام محتاج تدفع فلوس. لسه من شويه دخلت الحمام يا جماعه في مطعم، فبس الراجل بيقول له معلش عايز اخش الحمام بتاعكم، قال لي لو سمحت تدفع 50 سنت. بس ده مش غريب قوي يعني. انا لما باجي بروح الغردقه من مصر على الطريق الصحراوي بتدخل لازم تدفع 2 جنيه عشان تدخل الحمام برضه. ده شفته حصل مره معايا في الغردقه، استغربت جدا بصراحه. وعلى فكره عملت حركه فيهم في المطعم دلوقتي، حطيت ال 50 سنت ونزلت وانا طالع لقيتهم بيبصوا الناحيه التانيه، رحت خدتها تاني. قول لي بقى يا عم كيمو، ايه اكتر حاجه عجباك في الفايناختسماركت سوق الكريسماس؟ والله الفايبس حلوه، الانوار جميله، بيحسسك ان البلد دي لسه فيها حياه مش ميته زي ما الناس بتحكي. بص والله هو البلد هنا في مدن فيها حياه وفي مدن ميته، ناس ميته. بص سيتي مفيش مخلوق بيمشي في الشارع، مفيش، والناس لونها ابيض كده، تحس ان هم ميتين وماشيين كده كله مكشر، فاهم يعني. بص المنظر يا جماعه اللي ورانا عامل ازاي، بص كميه البشر دي كده هايدلبرج يعني. بس المفروض نتكلم في حاجه برضه، هايدلبرج دي اصلا انترناشونال قوي يا جماعه، وفيها جامعه كتيره قوي انترناشونال، وفيها ناس كتيره قوي مولتي كولتي دي يا ريس يعني من كل انحاء العالم بمعنى الكلمه يعني. ناس كتير بتيجي تدرس هنا، فده اللي مخلي المدينه مختلفه. احنا حرفيا مش عارفين نعدي، مش عارفين نخش من الزحمه، انت متخيل يعني؟ احنا مزنوقين في مكاننا دلوقتي عشان فعلا في زحمه. ده ويك اند عادي. وعلى فكره احنا لسه ما دخلناش في الفايناختس اصلا، لسه ما دخلناش اصلا في الكريسماس يعني. ده كده يوم عادي خالص، ما فيهوش اي حاجه مميزه، احنا في الويك اند يا جماعه. هو ده المطعم اللي عايزين ادفع 50 سنت يا جماعه عشان المؤاخذه اعمل حمام.
يابا في الجو ده عشان ما بعرفش اتزحلق. انا اخر اتزحلق على اخر عتبه البيت. عتبه بص احنا ممكن نجيب جزمتين ونجيب جوز البطاريق دول اللي ماسكاهم دول اتزحلق بيهم كده الفيديو اتقفل.